ما في شيء يكثر الرصيد يوم القيامة مثل حسن الخلق، وهو يتكون من 3 جمل: بذل المعروف، وكف الأذى، وطلاقة الوجه. حسن الخلق يتكون من 3 جمل: بذل المعروف، وكف الأذى، وطلاقة الوجه. إن الرجل لينال بالخلق درجة الصديقين، والله مدح نبيه وقال: وإنك لعلى خلق عظيم. فينبغي أن نحسن أخلاقنا، وبالأخص مع أزواجنا وأولادنا وخدمنا وأقربائنا وجيراننا ومع كل الناس، نحسن أخلاقنا ونتكلم بالرفق